قول لهم هذاك العيال بلاصه هو اللي حيدير يعني حلفتنا في البلايص هذا هو جوجل ماب ما فيش في كلش السلام عليكم السلام عليكم او يعطي معكم هذا شوفوا حب يقتلني شوفوا وش صار لي شوفوا قال لك امبارح سيف راح للشام وقال لي اني رايح وشي اول ماتش امبارح تاع الحمراء شوفوا يا شعب الجزائري او حاب يصورني شوفوا حاب يصورني شوفوا هيا يا اخوي امبارح الناس كل ما الحمراء قال لك ضحيه تحكيها هم قبل كلها قطع عصاها ندمت خوانشة ما شفتكش هذيك الخطة